سلام بنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان الحمد لله. رمضان مبارك سعيد، دخل عليكم صحه وسلامه باش ما كتمناو ان شاء الله. كيف ما كتشوفوا اليوم جيتكم فيديو جديد، كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم. الفيديو ديال اليوم درت معكم السيجار معمر بحشوه مالحه. هما جوج حشوات الصراحه، ماشي غير حشوه وحده. ونخليكم مع مقادير طريقه التحضير. الحشوه الاولى كاينه 200 غرام تقريبا ديال الكبده ديال الدجاج، عندنا باكيه ديال الشعريه الصينيه او فيرميسيل، عندنا التوابل فيهم الملحه، الابزار، العطريه ديال الدجاج، شويه ديال السكينجبير، شويه ديال الملحه وورقه سيدنا موسى، وعندنا الهريسه والزيتون المقطع. وهنا غادي ناخذ واحد البصيله، غادي نشلضوها كيف ما كتشوفوا هكا، ونديروها في مقله فيها الزيت، نديروها كتشحر مع شويه ديال الثومه، تقريبا واحد 3 فصوص ديال الثومه محكوكين. نبقاو نشحروها هكا حتى تهبط لنا ديك البصيله، وكنزيدو هنا الكبده ديال الدجاج والتوابل. للاشاره هنا الكبده ديال الدجاج سلقتها مع ورقه سيدنا موسى وشويه ديال الملحه وشويه ديال الحامض باش تحيد منها ديك الزفوره. صافي كنديرها هكا في المقلاة، كنزيد عليها شويه ديال القزبر، معدنوس، التوابل، الهريسه. وهاد الحشوه كتجي زوينه بزاف، وانا من عشاق الكبده ديال الدجاج، كنحماق عليها، كتجيني احسن من الكبده ديال البقر او ديال الغنمي. صافي من بعد ما تشحرت لينا البصله والكبده، زدنا عليها الزيتون مقطع، وزدنا عليها الفيرميسيل وحركنا مزيان. وهنا خديت تقريبا عندي نص كيلو ديال الورقه، وغادي نقسمو على جوج كيف ما سبق قلت لكم في الاول. غادي ندير معكم جوج حشوات مختلفه، ودائما الحشوات غادي يكونوا ساهلين وكيتحضروا في وقت قصير واقتصاديين، ماشي ما فيهمش مقادير بزاف. كيف ما كتشوفوا هنا خديت الورقه كبيره، قسمتها على 4 باش نحصل على هاد المثلثات هادو، وكنحلهم هكا بشويه بشويه. كناخد كل طريف كندهنو بالزبده، وكندير فيه شويه ديال الحشوه، وكنتني على هاد الطريقه هادي باش كنحصل على واحد السيجار. كيف ما كتشوفوا غادي نعاود معكم اكثر من وحده باش تفهموا مزيان. والطريقه السهله وسريعه وما كتاخذش لنا الوقت بزاف، ما كتاخذش وقت نهائيا. شفتوا كيفاش كتجيبوا ديك البلاصه اللي كتكون عريضه كتجيبوها لعندكم، بلاصه رقيقه كتكون من الجهه الاخرى. صافي كندهنوا بالزبده، كنديروا الحشوه، وكنحاولوا اننا نتنيوها بشويه وبلا ما نزيروا الورقه باش ما تقطعش لينا. صافي كتكون على هذا الشكل، ونحاولوا ديك البلاصه المقنطه ما نقيسوهاش بالزبده باش نلصقوها بداك الخليط ديال الدقيق والماء باش ما تحلش لينا. كما سبقت وقلت لكم هاد الحشوه كتجي زوينه بزاف واقتصاديه. كنظن انا كلشي عنده الكبده ديال الدجاج، يعني ما فيها باس نستغلوها ونديروا بها العمارات. انا كتعجبني بزاف بزاف، انا غير بوحدها كنشرملها وكناكلها. مهم انا غير مجرد راي. اما نتوما ممكن انكم ديروا اي حشوه، تقدروا ديروا الطون، تقدروا ديروا الدجاج، اي حشوه. مهم انا هاد الكبده هذه كتبقى ديال الدجاج كتبقى اقتصاديه. وهذا هو الشكل النهائي، كيجيو على هذا الشكل. وطبعا انا ما غاديش نطيبهم دابا، هادشي كله غادي نديرو في المجمد. الطريقه ديال التجميد غادي تاخذوا هكذا، غادي تفرشوا، تاخذوا واحد السبيره، غادي ديروا لتحت ديالها واحد البلاستيك غذائي، وغادي تستفوهم وديروا ما بين طبقه وطبقه بلاستيكه. صافي وديروهم في المجمد، وملي تبغيو طيبوهم غادي تخرجوهم يكونوا جامدين
ماشي متخليمش حتى يطرخوا يكونوا جامدين نيشان الفران. الحشوه الثانيه كيف ما كتشوفوا هنا عندنا الجبن او الاجبان مختلفه. انا غادي ندير غير شكل واحد. عطيتكم اراء، ممكن انكم ديروا اي واحد من هذا الجبن، ممكن انكم ديروا، ما كاين حتى شي مشكل. صافي انا اختاريت انني ندير هذا الجبن ديال الموتزاريلا. خديت انا واحد الطريف غادي نقطعوه هكا على شكل مربعات، ومن بعد غادي نقطع على شكل اصابع. على هذا الشكل من بعد غادي نقطع كيف ما قلت لكم على شكل طولي او اصابع. على هذا الشكل بحال هكا، حتى هاد الحشوه كتجي ساهله بزاف وكتجي زوينه. كيف ما كتشوفوا انا هنا عندي الزعتر. المهم انا اختياري، غادي تشوفوني شي وحدين غادي ندير فيهم الزعتر، شي وحدين ما غاديش ندير فيهم الزعتر، كيبقى اختيار. كيف ما كتشوفوا هنا غادي ناخذ كل طريف ديال الورقه او مثلث ديال الورقه، غادي ندهنوه بالزبده، وغادي نحطو في كل قطعه ديال الورقه غادي نحطو فيها اصبع من الموتزاريلا، وغادي نتنيو بطريقه سهله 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 سهله. هذه كتحضر في 5 دقائق حتى لاخر لحظه، وممكن انكم تحضروها، ما كتاخذش الوقت بزاف وما كتاخذش المقادير بزاف، سهله بزاف كاع. صافي هنايا كيف ما كتشوفوا عاودت معكم اكثر من واحده باش يكون الشرح مفصل، يكون الشرح باين. وهذه حتى هي غادي نحتفظ فيها في المجمد. انا حتى حاجه ما غادي نطيبها كينفعوا هكا في رمضان، راكم عارفين كيجيو عندكم ضيافه على غفله، او بالنسبه حتى البنات اللي كيكونوا خدامين وما عندهمش الوقت، ممكن انكم تحضروا هادو. كيتحضروا قلت لكم اقل من 5 دقائق. صافي وكتحتفظوا فيهم في المجمد. كيف ما سبق وقلت لكم كتاخذوا واحد طاسه او سبيره، كتفرشوا تحت ديالها بلاستيك غذائي، وكتستفوا الطبقه الاولى، عشان ما بين طبقه وطبقه كديروا بلاستيك وكتحتفظوا فيها في المجمد. والوقت اللي بغيتوها كتخرجوها نيشان الفران يكون ساخن. انا هادو كنفضل انني نديرهم في الفرن، ما كنبغيش نقليهم لان كيشربوا الزيت، وهذا كنفضل الفرن. وهذا هو الشكل النهائي ديال لي سيغار ديالنا بالموتزاريلا. كيف ما سبق وقلت لكم ممكن انكم ديروهم حتى هما باي فرماج متوفر عندكم، فرماج حمار، موتزاريلا، الكيري، لافاش كيري، اي فرماج جبلي، اي فرماج ممكن انكم ديروا جبلي مع الزعتر وتماسوه مزيان وديروه هكا على شكل اصبع، تعمروا به الورقه ديالكم. هذا هو الشكل النهائي. كيف ما كتشوفوا كيجيو زوينين بزاف بزاف بزاف، سيرتو ملي كيطيبوا وداك الفرماج كيذوب كيجيو اكثر من رائعين. هما ولا هاد لي سيغار هادو ديال الكبده ديال الدجاج، ودائما كيبقاو اقتصاديين، وما لا من ناحيه الوقت ولا من ناحيه الفلوس ولا من جميع النواحي، كيبقاو انهم اقتصاديين وزوينين ولذاذ. وهنا جينا لنهايه ديال الفيديو. كنتمنى الفيديو ديال اليوم يكون نال الاعجاب ديالكم، وكنتمنى هاد الوصفات انكم تجربوهم في البيوت ديالكم ويعجبوكم. السلام عليكم، فيديو جاي ان شاء الله.